نظرة مستقبلية مستقرة وتوقعات بنمو اقتصادي واستمرار تحقيق فائض مالي من الناتج المحلي الإجمالي خلال السنوات القادمة ضمن جملة من مؤشرات إيجابية أوردها تقرير وكالة ستاندارد أنبورس حول اقتصاد سلطنة عمان وهي ترفع تصنيفها الائتماني إلى بي بي بلاس نتيجة تحسن مرونة الاقتصاد العماني في مواجهة الصدمات المالية الخارجية بفضل الإجراءات التي اتخذتها الحكومة تجاه تحسين المؤشرات المالية والاقتصادية وخفض المديونية العامة للدولة واستمرار تحسن آفاق القطاع النفطي الوكالة المتخصصة توقع تحقيق نمو اقتصادي بمعدل متوسط يبلغ نحو 2% خلال الفترة من العام 2023 وحتى عام 2026 وذلك على الرغم من تباطئ نمو الناتج المحلي الإجمالي الحقيقي خلال العام الحالي نتيجة الخفض الطوعي في الانتاج النفطي بعد اتفاق أوبيك بلاس كما تتوقع الوكالة نمو القطاع غير النفطي بنحو 2% أيضا خلال الفترة بين 2024 إلى 2025 وأشارت الوكالة إلى أن تحقيق فائض مالي بنحو 1.8% من الناتج المحلي الإجمالي خلال عام 2022 يعد إنجازا لافتا جاء بعد نحو ثماني سنوات من تسجيل عجوزات مالية متوقعة استمرار تحقيق فائض مالي بمتوسط 1.5% خلال هذا العام والعام القادم وكلت الوكالة على أن أسعار النفط المرتفعة ستسهم في تحقيق إرادات إضافية وستمكن الحكومة من مواصلة جهودها في استغلال هذه الإرادات نحو خفض الدين العام متوقعة بأن يتراجع معدل الدين العام كنسبة من الناتج المحلي الإجمالي من نحو 40% في عام 2022 إلى 38% مع نهاية العام الجاري مشيرة إلى أن التصنيف الاعتماني لسلطنة عمان قد يرتفع في حال استمرار الحكومة في خفض الدين الخارجي للدولة الذي سيؤدي إلى تراجع كلفة خدمة الدين العام وأشادت وكالة ستاندرد أنبورس بالتقدم الملحوظ الذي أحرزته الحكومة نحو تعزيز مبدأ الشفافية والإفصاح عن البيانات بما في ذلك نشر بيانات دورية حول الناتج المحلي الإجمالي ووضع الاستثمار الدولي لسلطنة عمان وأضافت الوكالة بأن الإجراءات التي اتخذتها الحكومة في إطار تنظيم وحوكمة الشركات الحكومية حقق نتائج ملموسة من حيث كفاءة التشغيل وتعزيز الأداء المالي لهذه الشركات يذكر أن وكالة فيش للتصنيف الاعتماني قامت بدورها برفع التصنيف الاعتماني لسلطنة عمان إلى بي بي بلس مع نظرة مستقبلية مستقرة مشيرة إلى أن ذلك جاء نتيجة لما قامت به الحكومة من جهود ملموسة في استمرار ضبط الإنفاق العام واستغلال إيرادات النفط الإضافية في خفض المديونية العامة للدولة وإدارة المحفظة الإقراضية موسيقى